السلام عليكم شبابنا الاعزاز غوالي، حياكم الله شبابنا. هذا صيد الظهر، ما كملنا يا ذاك التصوير شبابنا، ذاك نشرته وحده يصيد بيه المكعكل المكعكل الحجله برتقالي شباب. هذا من الفرخات، هذا الولد قلت لكم علي ذاك اليوم، نزلت عليه منشور ماكو شي عنده فرخات. هاي وحده مالته بخاريه شباب، بخاريه خطوه شباب. انا دانيكم اياها، خل تنزل بالقاع. ها شباب، بخاريه خطول، طيره قويه، اظن طيره شباب، اذا طيره توب واذا فحل توب. شبابنا اخوتنا الاعزاز، هذا الفرخ قلت لكم عليه، اكو واحد عنده فرخات قلت لكم عليه، ماكو مشنا من عنده فرخات، بس اليوم سبقت بواحد شباب، هن خبطني بس ماكو مشنا من عندهم، بس هذا خراب لانه شوي شوي جاي نشد روحه شوي شوي فرخه، بس ان شاء الله انك مش منها بعدين ان شاء الله بحيل الله. تحياتنا اخوتنا الاعزاز، اخوكم انور ابن الحله. شباب احنا ما نريد منكم شيء، اللي يعلق لنا يعلق، واللي يحط لنا لايكات يحط لنا ويحط لنا متابعه هم على راسنا، انتم اخوتنا واعزاز، تحياتنا لكم.